بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني التلاميذ مستوى اولى بكالوريا، كنرحب بكم في هذا ليكزارسيس ديال لا لوجيك ماتيماتيك. اللي بغى باش تتبع معايا مزيان، من الاحسن نشوفوا الكور اللي ديجا شفناه عندي الرابط اسفل الفيديو، وكذلك لي زيكزارسيس اللي كانوا جا وراه. اذا شوفوا اسفل الفيديو. الوغ كيقول ليكزارسيس écrire à l'aide de quantificateur les propositions suivantes. Le carré de tout réel est positif. 2. Certains réels sont strictement supérieurs à leur carré. 3. Aucun entier n'est pas supérieur à tous les autres. 4. Tous les réels ne sont pas des quotients d'entiers. 5. Il existe un entier multiple de tous les autres. 6. Entre deux réels distincts, il existe un rationnel. إذا في هذا الإكزارسيس غادي نشوفوا كيفاش كنستعملوا هذا الكونتيفيكاتور كيلكو سوا، وكيفاش كنستعملوا امتى كنستعملوا هذا الكونتيفيكاتور il existe. نشوفوا هذا البروبوزيسيون الاولى باش توضح لنا. كتقول لو كاري دو تو ريال اي بوزيتيف. لو كاري دو تو ريال اي بوزيتيف يعني مربع اي عدد دائما موجب. يعني هذه الكلمه هذه كيفاش غنكتبها بالرموز؟ مربع اي عدد هو عدد المربع ديالو كيفاش هو موجب. ولكن انا عندي هنا دابا هذه واش كاينه دائما ولا سيغتان كا. كيقول لي هنا لو كاري دو تو ريال يعني كل شيء الوغ كيل كو سوا اكس دو تو ريال ابارتونون ا ار. وقال لي مثلا دو تو اونتيير غنقول له كيل كو سوا اكس ابارتونون ا ان. هو قال لي تو ريال لو كاري دو تو ريال الوغ كيل كو سوا اكس ابارتونون ا ار شنو عندي؟ x au carré supérieur à 0 et positif. إذا هذه كانت الأولى. ما نقدرش نقول لنا مثلا il existe. كاين اللي يقول لي علاش ما نستعملش il existe x appartenant à r كي كسو قلنا x au carré positif. إذا قلنا بحال هذا خطأ. علاش؟ يعني ماشي كل شيء، نقولوا غير يوجد. هذيك يعني أنه راه ماشي كل شيء، وهي لا راه كي بغى يكون x ما كايناش شي حالة اللي فيها اكس او كاري صغار من زيرو. مزيان، لأن إلا شفتو كما شفنا في الكور ديال لا لوجيك، حيت إلا شفنا هذه لا نيغاسيون ديالها، هذه النيغاسيون ديالها شنو هي؟ هي كيلكو سوا اكس ابارتونون ا ار شنو عندي؟ اكس او كاري أصغر قطعا من صفر، وهذا خطأ. مزيان. إذا نشوفوا الحالة الثانية. Certains réels sont strictement supérieurs à leur carré. Certains réels sont strictement supérieurs à leur carré. يعني هنا كاين certains ماشي كلشي. بحال اللي بغا يقول لينا كاين شي غيال شي عدد مثلا سوبيريور ا لور كاري، يعني الكاري ديالو هو نفسه ا لور كاري. بحال نقولوا مثلا شي عدد مثلا ثلاثة واش كبار من 3 أس 2 بحال هكذا. هادي ما كايناش. 3 ميمكنش يكون 3 أس 2. ولا مثلا 5 واش كبار من 5 أس 2 ما كايناش. ولكن غيكون كاين شي عدد اللي بحال هكذا. غتوقع لنا سيغتان واخا يكون غير واحد. ولاحظوا معايا مثلا نشوفوا 1 على 2 مع 1 على 2 أس 2. واش هذه كاينه؟ بيان سيغ كاينه، لان هذا هذه واحد على 2 سوبيريور ايكال 1 سور 4. هذا غير النص، هذا 4، وطبعا النص راه كبر من 4. اذا او موان كاين، يعني كاين شي عدد. اذا كيفاش نكتب هذه هنايا؟ شنو غادي نقول دابا؟ انا عندي هنايا مثلا اكس كبار من اكس او كاري، ولكن كيف نكتب هنايا؟ واش غنقول كيلكو سوا؟ غنقول كيلكو سوا اكس ابارتونون ار عندي هذه؟ لا خطا. اذا قلت كيلكو سوا خصني ما نلقاش شي عدد اللي ها انا عندي 3 ماشي كبار من 3 او كاري. إذا هاد كيلكو سوا ما خداماش.
إذا شنو غادي نقول؟ غادي نقول il existe إذا هذه جوج il existe x appartenant à R بحيث x أكبر من أو يساوي x أو كاري. إذا نشوفوا لا بروبوزيسيون الثالثة اش كتقول؟ aucun entier n'est supérieur à tous les autres. aucun entier n'est supérieur à tous les autres. يعني aucun entier مثلا n واش n ما كاينش شي عدد مثلا اللي هو اصغر منه. aucun entier n'est supérieur à tous les autres. شنو غادي نقولوا هنايا؟ باش نكتبوها يعني quel que soit n appartenant à n un entier il existe واحد m appartenant à n tel que عندنا n inférieur ou égal à m. غنشرح مزيان. مثلا عندنا واحد العدد اللي هو 4. واش 4 ما كاينش شي عدد واش 4 هو الكبير ما كاين هذا عدد كبر منه. انا عندي 4 صغر من 5 يعني كيلك سوا هاد 4 كيلك سوا هاد 4 اللي كينتمي من n il existe 5 appartenant à n tel que 4 inférieur ou égal à 5. إذا دابا نشوفوا la proposition 4. La proposition 4. Tous les réels ne sont pas des quotients d'entiers. Tous les réels ne sont pas des quotients d'entiers. يعني بحال نقولوا هنايا ماشي أي عدد حقيقي كيساوي الخارج ديال العدد الصحيح العدد الصحيح. يعني واش عندي مثلا دائما اكس واش دائما اكس كيساوي مثلا عدد صحيح على عدد صحيح. واش كاين عندي هذه مثلا 4 كيساوي 8 على 2 كاينه. ولكن 7 واش كيساوي عدد صحيح على عدد صحيح. واش 7 يمكن نكتبوا على شكل n على n بحيث n appartenant à n و n appartenant à n. طبعا ما عنديش اذا ماشي كلشي. اذا هنا غادي نستعمل il existe. الوغ غادي نقول هنايا الوغ il existe n appartenant à n ولا قبل ديك الشيء يعني il existe x appartenant à n بدا بديك x هي الاولى il existe x appartenant à R, il existe X appartenant à R, alors, quel que soit N appartenant à N, quel que soit M appartenant à N, شنو عندي؟ هاد X donc on a il existe alors différent il existe X appartenant à R quel que soit N appartenant à N ou quel que soit M appartenant هنا خصو يكون N étoile ميمكنش يكون هنايا زيرو في المقام quel que soit M appartenant à M étoile X différent de N على M. إذا cinquième proposition, il existe un entier multiple de tous les autres. Il existe un entier multiple de tous les autres. Il existe un entier multiple de tous les autres. يعني كاين عدد entier عدد صحيح اللي هو مضاعف ديال عدد آخر. اش غنقول هنايا؟ إذا il existe un entier n appartenant à n حيث quel que soit m appartenant à n quel que soit n appartenant à n شنو عندي il existe
واحد كا appartenant à n tel que عندي n égale k fois n. Il existe واحد n appartenant à n, il existe n appartenant à n, quel que soit هاد n. مثلا عندي هنايا غنكتب عدد في عدد، مثلا في 2 كيل كو سوا هاد ان كاين واحد كا اللي هو مثلا 4 il existe un cas appartenant à n tel que 8 égale 4 fois 2. نمشيو نشوفو sixième proposition. Alors, sixième proposition, entre deux réels distincts, il existe un rationnel. Entre deux réels distincts, il existe un rationnel. أول حاجة بعدا يعني deux réels distincts يعني x و y. x عندي x و y، ولكن distinct يعني واحد صغر من واحد. نقول مثلا x صغر من y. إذا quel que soit x appartenant à R، quel que soit y appartenant à R، شنو عندنا؟ قلنا entre deux réels distincts il existe un rationnel. يعني هذا بجوج كاين بيناتهم واحد راسيونيل. بحال نقولوا كاين بيناتهم زد. إذا كيفاش غنكتب؟ مثلا ها هو زد جا بين اكس و اكغيك. يعني كما بغا يكون اكس و اكغيك مختلفين كاين بيناتهم واحد زد اللي هو كينسمي فيه راسيونيل اللي كينسمي ان كيو. هذا الشيء هذا كيفاش باش نعبر عليه باستعمال لي كونتيفيكاتور؟ فغادي نقول كيل كو سوا اكس appartenant à R و كيل كو سوا y appartenant à R. شنو عندي؟ قلنا x و y distinct. الوغ غادي نقول بأن x distinct مع y implique شنو؟ il existe واحد z، il existe واحد z appartenant à Q rationnel، il existe واحد z appartenant à Q tel que z compris entre x et y. إذن هذه هي entre deux réels distincts entre deux réels distincts il existe un rationnel. هذا علاش استعملت هنايا كيل كو سوا اكس ابارتونو. ما نقدرش نقول هنايا il existe وما نقدرش نقول هنايا il existe وما نقدرش نقول هنايا كيل كو سوا. إذا كنتمنى أنكم تكونوا استفدتوا معايا في هذا التمرين ديال المنطق الرياضي لا لوجيك ماتيماتيك. كنعاود نذكركم حاولوا تشوفوا الدرس والإكزارسيس اللي كاين أسفل الفيديو باش تكون استفادة شاملة، وكنضربكم موعد في تمرين آخر إن شاء الله. السلام عليكم.